صفير البلبل هيج قلبي ثملي، والماء والزهر معا مع زر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غزيل عقيقلي. قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال بستني فلم يجد بالقبل. فقال لا وقد غدا مهرولي، والخود مالت طربا من فعل هذا الرجل. فولولت ولي يا ويلني، وقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. لما رأته أشمطا يريد غير القبل، وبعده لا يكتفي إلا بطيب الوصل لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقر، وفتية سقونني قهوة كالعسل. شممتها بأنفي أسكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دندن لي والطبل طبطبن لي، طبي لي. والسقف قد سقسق لي والرقص قد طاب لي. يصيح من ملل في ملل، فلو تراني راكبا على حمار أهزلي، أمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كا خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل. يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدمل، أجر فيها ماشيا مبغددا للذيل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدبل. أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.